السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفة جبارة. وصفتنا النهاردة وصفة سهلة وبسيطة وفي نفس الوقت هتنسف معاكي الدهون العنيدة. طبعا الناس يا جماعة اللي عندها دهون في منطقة البطن او عندها جوانب او ارداف عايزة تنزل الكلام ده كلته، ان شاء الله هتعمل معايا الوصفة دي. وصفتنا النهاردة على الاقل هتنزل معاكي كل يوم كيلو. ايوه كيلو، ما تستغربوش ان شاء الله لو انتوا داومتوا معايا على الوصفه ديت لمده اسبوع واحد بس، باذن الله هتلاقوا نتيجه فعاله من اول 3 ايام. الحاجه الحلوه كمان اللي في وصفتنا النهارده ان هي ما بتخليش الدهون تتراكم معاكي مره تانية. وصفتنا النهارده وصفه طبيعيه كويسه جدا، معروفه عامه، في ناس كتير استخدموها وان شاء الله يعني جربوها وجابت معاهم نتيجه كويسه جدا. يلا كده يا بنات نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونحط لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان نشير الوصفه علشان ان شاء الله ناس كتير تستفاد من وصفتنا النهارده. طيب وصفتنا النهارده عباره عن ايه؟ اول مكون معايا طبعا زي ما انتم شايفين كده يا جماعه الكمون. محدش بقى يستغرب، في مننا كتير بياكل، وطبعا يعني اكل رمضان بيبقى اشكال والوان وكلتنا لازم هناكل، يعني هناكل. فعلشان كده انا عامله لكم الوصفه ديت، بقول لك كل حاجه وكل اللي في نفسك، بس يا ريت ما نكترش، كميات قليله جدا. وفي نفس الوقت هتاخدي الكوبايه اللي احنا هنقول لك عليها دهيت على اساس هتنزل معاكي كل الدهون. يعني لو انت كلتي وجبه دسمه كده ولا حاجه هتنزل كل الدهون اللي انت كلتيها في الوجبه دي. اول حاجه كده هناخد معلقه كده صغيره من الكمون. كمون كويس جدا وكويس كمان كويس جدا كمان للمعده، فاحنا هناخد معلقه كده، ناخد كمان بس سنه بسيطه. المكون اللي بعد كده طبعا كلنا عارفين برضو كده معلقه صغيره خالص من الزنجبيل. لاحظوا يا جماعه ان انا ما بمليش المعلقه، يعني هي يعتبر نص معلقه. تمام. الزنجبيل يعتبر اقوى حارق للدهون، كمان بيزود معاكم معدل الحرق. لو احنا جسمنا ما بيحرقش الزنجبيل ده كفيل لوحده ان هو هيزود معاكم معدل الحرق، هينزل معاكي كل الدهون المخزونه المتراكمه اللي بقالها كتير قوي قوي. جربت كل حاجه وما نزلتش معاكي. تمام. دي كده اول حاجه. بعد كده هنعمل ايه معايا برضو كده؟ عود من القرفه او الترسيل اهو. لو احنا عندنا ناعمه، القرفه الناعمه برضو هنحطها مفيش مشكله. عندنا الخشنه هناخد عود زي ده كده وهنحطه في الكوبايه بالشكل ده كده. هنبدا دلوقتي ننزل عليها كده بكوبايه ميه مغليه اهو زي ما انتم شايفين معايا بالشكل ده كده. دلوقتي بقى هندوبها كويس. وهغطي عليها لمده 5 دقايق بالشكل ده كده. تمام. خدت مننا حاجه؟ ما خدتش مننا اي حاجه، سهل جدا ان انا اقوم اعملها. طبعا اي حد بقى يعني عايز يشرب شاي، عايز يشرب اي حاجه، طبعا هيعمل الكوبايه ديت، ده هتبقى بديل الشاي او اي حاجه من الحاجات اللي احنا دايما متعودين عليها. طيب بعد ما يعدي 5 دقايق وتبدا ان هي تهدى معايا هنعمل ايه؟ هنشيلها كده اهوت. نبدا ان احنا ناخد كده نص ليمونه بالشكل ده كده اهو، نبدا ان احنا نعصرها على الوصفه بتاعتنا. كان وجبه تقيله ومش قادرين ان احنا نهضم ولا حاجه، هنشرب الكوبايه دي. عايزين ننزل وزننا هنشرب برضو الكوبايه دي اهو بالشكل ده كده اهوت. الكوبايه دي دلوقتي جاهزه ان انا اشربها. طب هشربها امتى؟ ده ان شاء الله يا جماعه هنشربها بعد الفطار بساعه او بساعتين على حسب راحتك انت، بس اهم حاجه ان انا كل يوم لازم اشرب كوبايه زي دي، من جهه ان هي هتريح معدتي هتريح القولون، وكمان هتنزل معايا كميه دهون كبيره جدا جدا. لو داومت على الوصفه ديت لمده اسبوع واحد بس باذن الله هتلاقي فيه نتيجه هتبهرك. هتنزل كل الدهون، مش هتلاقي لا جوانب ولا ارداف ولا هتلاقي كرش ولا اي حاجه من الكلام ده خالص. بس اهم حاجه نقلل في اكلنا، نبعد عن السكريات. بقول نبعد شويه يا جماعه، مش هنبعد خالص، لان طبعا احنا عارفين ان احنا في رمضان وبنحب الحلويات والحاجات ديت، بس هنقلل، هناكل كل حاجه بس هنقلل. واهم حاجه هي الكوبايه ديت المفروض ان احنا نمشي عليها ونداوم عليها. بعد اسبوع باذن الله هتغير الوصفه لوصفه تانية، لان ما ينفعش جسمنا يثبت على وصفه واحده بس، لان جسمنا لو داوم على وصفه واحده او ثبت على وصفه واحده مش هيعمل معاك اي نتيجه. تمام. هقول لكم كمان ملحوظه بسيطه جدا،
شرب الميه كتير جدا يا جماعه مطلوب، لان طبعا انتوا عارفين ان احنا في الصيام طول النهار جسمنا ما بيدخلوش ميه، فاهم حاجه الميه علشان تزود معاك معدل الحرق. الجسم اللي ما بيشربش ميه كتير عمره ما هيحرق معاك. فنصيحه مني شرب الميه كتير، اشربوا ميه كتير جدا جدا، على قد ما تقدروا تشربهم اشربوا. تمام. نيجي بقى في وجبه السحور، هنسحر برضو عشاء خفيف جدا جدا او سحور خفيف بمعنى اصح يعني. علبه زبادي عليها عصره ليمون، نص معلقه كمون، وقلبوهم على بعض وسحروهم. طبعا الناس هتقول طب انا صايمه طول النهار مش هتكفيني علبه الزبادي، تقدري تاخدي علبتين او تقدري تاخدي جنبها قطعه جبنه قريش، تعملي جنبها طبق سلطه، هتبقى معاكي زي الفل. دوم لمده اسبوع واحد بس، وباذن الله تكتبوا لي في الكومنتات وهتشكروني على الوصف. اتمنى يكون الفيديو بتاعنا عجبكم، ولو عجبكم ان شاء الله ما تنسوش تحطوا لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان تشيروا الوصفه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.